تخيل معايا واحد كان غادي في وحد المسار المثالي في حياته، خدمة نجحة وعائلة مستقرة، وفجأة تعرض لحادث سير خيب بزاف لدرجة اتقص في الدماغ دياله. صراحة هذا النوع ديال الحوادث كيقلب الحياة رأسا على عقب. تماماً. ها السيد سميتو فورست ويلت. الأطباء قالوا له باللي راه شبه مستحيل يرجع لحياته الطبيعية، والسيد فقد القدرة على النطق الواضح والحركة، ودخل في واحد الدوامة مظلمة ديال الاكتئاب، وبقى كيلاعب دور الضحية وكيشتكي. وهذا الشيء رد فعل طبيعي جدا في أي صدمة بحال هذه، حيث الإنسان كيحس باللي فقد السيطرة. واو. ولكن واحد النهار كان في الحفلة ديال عيد ميلاد ولده اللي قفل 7 سنين، وكان فورست كيراقب من بعيد. واحد الدري عطى لولده كرة ديال البيسبول. الولد شد الكرة وضربها مع الأرض بجهد، وكي تسناها تنقص بحال كرة السلة، ولكن الكرة بقت طايحة في الأرض. امم حيث كرة البيسبول ما كتنقدش بطبيعة الحال. نيشان. وواحد دري آخر غوت عليه كيضحك وقالوا باللي كرات البيسبول راه ما كينقزوش. في ديك اللحظة بالضبط فورست استوعب واحد الحقيقة قاصحة جدا. شنو هي هذه الحقيقة؟ استوعب باللي راه كان غايب تماما على حياة ولده، لدرجة أن الدري ما عرفش حتى القواعد الأساسية ديال لعبة البيسبول، حيت باه عمرو ما لعبها معاه. هاد الإدراك البسيط كان هو الشرارة اللي بدلت الاستجابة ديالو للحياة بالكامل. الصراحة قصة مؤثرة، زعما اللحظة اللي قرر فيها يخرج من دور الضحية. داكشي اللي كاين. توقف على الشكوى وركز على إعادة التأهيل ديالو، ومن بعد قدر يرجع يهدر ويكتب كتاب ويولي متحدث ملهم. وهذا التحول الجذري هو اللي كيجرنا مباشرة لموضوع هاد الجلسة ديال التحليل المعمق اليوم. اللي غادي نركزوا فيها على مبادئ النجاح. بالضبط. حنا اليوم غادي نغوصوا في المبادئ الأساسية اللي كتحكم النجاح البشري، وغادي نعتمدوا بشكل كبير على المحتوى الأكاديمي والمفصل اللي قدمته قناة عزيز عرايش تيفي لكتاب مبادئ النجاح ديال المؤلف جاك كانفيلد. وقناة عزيز عرايش تيفي عطات واحد التلخيص دقيق بزاف لهذا الكتاب، اللي كيخلينا نتسائلوا واش النجاح صدفة ولا نظام. وهذا هو الهدف ديالنا. بغينا نفكوا الشفرة ديال قفل النجاح، حيت بحال أي قفل إلا عرفنا الأرقام الصحيحة وبالترتيب الصحيح راه يمكن الواحد يوصل لأي حاجة بغاها. والمثير للاهتمام في هذا النقاش هو السياق اللي جا منه جاك كانفيلد براسو. احنا ما كنهضروش على شي واحد تخلق في فمو معلقة ديال ذهب. كانفيلد داز من طريق صعيبة. تم الرفض ديالو 144 مرة من دور النشر ملي حاول يخرج الكتاب الشهير ديالو شوربة الدجاج للروح. تخيلي معايا 144 مرة كيقولوا ليه لا. واو، 144 مرة راه إحباط كبير. تماما. ولكن فاش نشر الكتاب باع أكثر من 500 مليون نسخة في العالم. الفكرة الجوهرية اللي كطرحها المصادر هنا هي أن النجاح كيخلي مراه أدلة وإشارات واضحة. يعني إلا تبعنا هاد الإشارات غادي نوصلوا لنفس النتيجة؟ نيشان. إلى أي واحد كيف ما كانت الخلفية ديالو تبع هاد القواعد غادي يوصل منطقيا لنتائج مشابهة. هاد الشيء كيحيد داك الغموض على النجاح وكيردو بحال شي معادلة قابلة للتطبيق. واخا أجي نفصلوا هاد المعادلة. باش نبنيو هاد النظام خصنا نبداو بالساس، والمصادر كتشير لواحد المفهوم سميتو تحمل المسؤولية ب100%. هذا هو الأساس اللي كيبني عليه كانفيلد كل شيء. وكيلخص هاد المفهوم في واحد المعادلة رياضية بسيطة: الحدث زائد الاستجابة كيساوي النتيجة. بالإنجليزية E زائد R كيساوي O. الحدث هو داكشي اللي كيوقع في العالم الخارجي، والاستجابة هي رد الفعل ديالنا، والنتيجة هي داكشي اللي كنحصلوا عليه في الآخر. ولكن حبس معايا هنا، خصنا نطرحو واحد السؤال نقدي. هاد الفكرة ديال تحمل المسؤولية المطلقة كتبان مثالية بزاف في النظري، ولكن واش ما كتقربش بشكل خطير للوم الضحية؟ كيفاش زعما؟ شرحي لي أكثر. يعني إلا شي واحد فقد مصدر الرزق ديالو بسبب شي انهيار اقتصادي عالمي مفاجئ، ولا تعرض لحادث مأساوي بسبب شي فورم تهور بحال كيف وقع مع فارست ويلت، واش غادي نقولوا ليه باللي هادشي مسؤوليتك 100%؟ هادشي كيبان قاصح ومنفصل على الواقع. فهمت القصد ديالك. وهذا السؤال هو الفخ اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس ملي كيحلوا هاد المعادلة. دم كيفاش كيفسرها الكتاب؟ المبدأ ما يركزش على لوم الشخص على الحدث، فمعادلة الحياة المتغير اللي هو الحدث محايد تماما وخارج على الإرادة ديالنا، بحال حالة الطقس ولا الأزمات الاقتصادية ولا حتى تصرفات ناس الآخرين.
يعني ما كنتحكموش فيه نهائياً. تماما. المسؤولية المطلقة هنا كتحصر غير في المتغير R اللي هو الاستجابة. ملي تصاب فورس وليد بالشلل، راه الحادث ما كانش الخطأ ديالو، متفقة معاك، السيد كان غادي في حاله وضربته طوموبيل. ولكن الاستجابة الأولية ديالو اللي كانت هي الشكوى ولعب دور الضحية هي اللي وداته لواحد النتيجة حتمية اللي هي الاكتئاب وتدهور الحالة ديالو. دابا فهمت. يعني اللحظة اللي تحمل فيها المسؤولية ما كانش اعتراف بالذنب على الحادث. داكشي اللي كاين، كان قرار باش يبدل الاستجابة ديالو من الشكوى للعمل جاد في العلاج الطبيعي، وبمجرد ما بدت الاستجابة النتيجة حتى هي تبدلت جذريا. ولكن علاش الدماغ ديالنا كيميل ديما للشكوى؟ يلا شفناها من زاوية علم النفس التطوري. الدماغ كيقاوم هذا المعادلة، حيث إلقاء اللوم على الظروف ولا على الناس الآخرين ما كيطلب حتى شي طاقة ذهنية. زعما الشكوى سهلة وما فيهاش تمارة. نيشان، الشكوى كتحمي الأنا ديالنا من الألم ديال المواجهة، وكتحفي الإنسان من أنه يتحمل المخاطرة ديال التغيير. هادشي كيفسر بزاف د الحوايج. العقل كيختار ديما الطريق اللي فيها أقل مقاومة. ومن المثير للاهتمام باللي المصادر كتقترح واحد الأداة عملية باش نكسروا هاد العادة اللاواعية. كتهضري على لعبة $2. لعبة $2. الفكرة ماشي هي نفرضوا شي عقوبة مالية قاصحة، ولكن هي تقنية باش نقطعوا النمط السلوكي. كيفاش كتخدم هاد التقنية بالضبط؟ كلما ضبط الواحد رأسه كيشتكي ولا كيلوم الظروف الخارجية، كيخصو يخلص $2 كغرامة رمزية. الهدف هنا هو نرفع مستوى الوعي اللحظي. فكرة ذكية الصراحة، حيث بمجرد ما كيدرك الإنسان شحال من مرة كيتنازل فيها على القوة ديالو لصالح الظروف، كيبدا يرجع التحكم في الاستجابة ديالو. بحال ملي الواحد كيلعب شي لعبة د الكارطة، راه ما كيعزلش الوراق اللي كيجيو فيه، ولكن كيعزل كيفاش كينعب بهم. تشبيه ممتاز جدا. الأوراق هما الحدث وطريقة اللعب هي الاستجابة. واخا لنفترض باللي شي واحد قدر يتقن هاد المعادلة وشد البولة ديال حياته بالكامل، راه القيادة ببراعة ما كتعني والو إلا ما كانش كاينة وجهة محددة. هذه نقطة مهمة، حيث التحرك بلا هدف بحال يلا كتدور في بلاصتك. وهنا كنجيو للقسم الثاني من التحليل ديالنا، اللي هو اكتشاف الهدف وتحديد الرؤية بوضوح. وكاينه واحد القصة ملفتة بزاف في المصادر معروفة بدفتر الملاحظات الأصفر. قصة الدفتر الأصفر كتعطينا واحد التجسيد دقيق لكيفاش كنفقدوا البوصلة الداخلية ديالنا مع الوقت. عاود لنا على هاد القصة. الكاتب كيعاود باللي كان في واحد الدورة تدريبية، وملي جاي يجلس لقى فوق الكرسي ديالو دفتر ملاحظات صفر. السيد كان كيكره اللون الصفر بزاف، ولكن جلس وسكت وقرر يرضى بداكشي اللي تحط ليه. وهادشي كنديروه كاملين تقريبا، كنتنازلوا في الحوايج الصغار. تماما. ولكن فجأة وقفت المدربة وقالت للحضور: يلا ما عجبكمش اللون ديال الدفتر اللي قدامكم، سيروا بدلوه، راه عندكم الحق تاخدوا داكشي اللي كتفضلوا. واو، هذه غتكون صدمة فكرية للكاتب. نيشان، ديك اللحظة وخا كتبان بسيطة خلاته يستوعب باللي الأغلبية مبرمجين اجتماعيا من الطفولة باش يقبلوا داكشي اللي كيتفرض عليهم بلا نقاش، غير باش ما يبانوش متطلبين ولا مزعجين. وهاد التنازلات الصغيرة كتراكم وكتولي حياة كاملة مبنية على اختيارات ما كتعبرش على الرغبة الحقيقية ديال الإنسان، بحال يلا البرمجة ديال الطفولة هي اللي كتخلينا نساو شنو بغينا بصح. متفق معاك، وهادشي كيبان بواحد الشكل معقد كتر في القصة ديال جولي ماري كارير. جولي، هاد القصة كتعجبني بزاف. السيدة كانت طالبة متفوقة وكتقرا الطب البيطري في جامعة كبيرة. وعلاش اختارت الطب البيطري بالضبط؟ حيت كلشي كان كيعاود ليها من صغرها باللي هي كتحب الحيوانات وغادي تولي طبيبة بيطرية واعية، يعني خدات الحلم ديال البيئة ديالها ورداتو حلم ديالها. هادشي كيوقع لبزاف ديال الشباب، كيعيشوا أحلام ديال والديهم ولا المجتمع. داكشي اللي كاين. وبقات غادية في هذا المسار اللي كيهلك حتى لقات راسها واحد النهار غارقة في كتب التشريح وكتحس بواحد التعاسة والفراغ الداخلي كبير. اللحظة ديال الاصطدام مع الواقع. تماما. وتما سولات راسها واحد السؤال محوري: شنو هو العمل اللي نقدر نديرو بشغف وخا ما نتخلصش عليه وفي نفس الوقت نقدر نبني منه مسار مهني؟ وشنو لقات الجواب؟ تفكرات باللي اللحظات الوحيدة اللي حسات فيهم بالفرح الحقيقي كانت ملي كتطوع في مؤتمرات باش تدرب الشباب على مهارات القيادة. يعني الشغف ديالها كان بعيد كل البعد عن الطب البيطري. نيشان. وبناء على هذا الإدراك خدات قرار جريء وبدلات المسار الأكاديمي ديالها بالكامل.
واليوم هي من أكبر المدربات في مجال القيادة الشبابية. المغزى ماشي هو نبدلو التخصص، ولكن كيفاش نسمعوا لصوتنا الداخلي وسط الصداع ديال التوقعات ديال المجتمع. بالضبط. هاد القصة كتسلط الضوء على داكشي اللي كيتسماه المصادر بنظام التوجيه الداخلي ولا الGPS الداخلي. كيفاش كيخدم هذا الGPS الداخلي؟ بحال الGPS ديال الطلوبيل اللي كيعتمد على الأقمار الصناعية. النظام البشري كيعتمد على واحد المؤشر بيولوجي ونفسي واضح اللي هو الشعور بالفرح. يعني الفرح ماشي غير إحساس دايز؟ لا، الفرح هو استجابة عصبية كتأكد للإنسان باللي راه غادي في الطريق اللي متوافق مع الدوافع الجوهرية ديالو. وملي الواحد كيحدد هذا التوافق خصو يحولو لداكشي اللي كيتسمى بأهداف الاختراق. شنو كنعنيو بأهداف الاختراق؟ هي أهداف كبرى كتشمل المجالات 7 ديال الحياة: المهنة، الشؤون المالية، الصحة، العلاقات، الترفيه، التطور الشخصي والمساهمة في المجتمع. ملي كتكتب الهدف بدقة كيولي بحال إحداثيات واضحة كتدخلها للGPS ديالك. التشبيه بالGPS دقيق الصراحة، ولكن واخا يكون عندك أحسن نظام ملاحة في العالم ودخلتي له العنوان بدقة، راه الطوموبيل ما غاديش تزيد خطوة واحدة إلا كان الشيفور جالس مقتنع باللي الموتور خاسر ولا الطريق مسدودة. يعني كتهضري على الإيمان بالقدرة. تماماً. الإيمان بوحده هو الوقود الفعلي اللي كيحرك هاد الآلة، وهنا كنوصلوا للقسم الثالث اللي هو قوة الإيمان وتحطيم القيود الوهمية، وكنبداو بواحد الدليل علمي اللي كيتسمى تأثير الدواء الوهمي. البلاسيبو إيفكت. هاد التأثير قوي بزاف. والدراسات اللي تذكرات في المصادر ما كتهضرش غير على شي حبة ديال السكر كتعالج الحريق الراس، بل كتهضر على دراسة صاعقة داروها على مرضى محتاجين عمليات جراحية في الركبة. هاد الدراسة بالضبط كتعتبر نقطة تحول كبيرة في فهم العلاقة بين العقل والجسد. كيفاش داروا ليها؟ قسموا المرضى اللي كيعانيوا من ألم كبير في الركبة لجوج ديال المجموعات. المجموعة الأولى داروا لهم جراحة دقيقة، حيدوا لهم الغضاريف اللي خاسرة. والمجموعة الثانية؟ المجموعة الثانية داروا لهم جراحة وهمية. الأطباء بنجوهم وداروا لهم فتحات صغار في الركبة وخيطوهم بلا ما يقيسوا حتى شي حاجة لداخل. واو، زعما الركبة ديالهم براو غير حيت دماغهم توقع هادشي. بنفس نسبة التعافي ونفس الانخفاض في مستوى الألم بحال دوك اللي داروا جراحة حقيقية. هادشي كيطير العقل، يعني الإيمان هنا لعب دور حاسم. هادشي كيثبت داكشي اللي كيتسمى في علم النفس بنظرية التوقع. العقل كان كيتوقع باللي الركبة تعالجات، وبناء على هذا التوقع الدماغ بدل الإشارات العصبية ونقص من الحريق، ويمكن كاع حفز آليات الشفاء الذاتي في الجسم. يعني الإيمان ما كانش غير فكرة إيجابية وصافي، كانت تعليمات كيميائية حيوية واضحة للجسد. وهذا الشيء كيجرنا مباشرة للقصة ديال كليف يونغ اللي كتبان بحال شي فيلم ديال الخيال. قصة كليف يونغ غريبة بزاف. السيد كبير في العمر وشارك في ماراثون صعيب. راه ماراثون فائق الصعوبة في أستراليا، المسافة ديالو فايتة 800 كيلومتر وكياخد أيام متواصلة ديال الجري. والمشاركين غالبا كيكونوا رياضيين محترفين وعندهم فرق طبية. داكشي اللي كاين، شباب في العشرينيات والثلاثينيات لابسين أحسن الماركات، وفجأة كيبان ليهم كليف يونغ مزارع عنده 61 عام لابس حوايج الفلاحة وبوط ديال الميكا مخصص للغيث. تخيلي المنظر كيفاش كان داير بيناتهم. ملي بدا السباق المحترفين طاروا بالجرة، وكليف بقى كيجري بواحد الخطوات تقال ومخربقين، ولكن السر ديالو ما كانش في اللياقة البدنية، السر كان في غياب القيود الوهمية. كيفاش زعما غياب القيود الوهمية؟ المحترفين كانوا مبرمجين ذهنياً وعلمياً باللي خصهم يجريو 18 ساعة وينعسوا 6 سوايع كل نهار باش ما يطيحوش في استنزاف عضلي. ولكن كليف حيت دوز حياته في الفيرما كيجري مورا الغنم لأيام متواصلة باش يهربوهم من العواصف، وعمره ما قرا شي كتاب رياضي، ما كانش عارف باللي مفروض عليه ينعس. هذه هي قوة الجهل بالحدود. تماماً. ملي كانوا المحترفين كينعسوا كليف كان كيكمل الجرا ديالو، وفي النهاية مربحش غير السباق، راح تايم الرقم القياسي بفارق يومين كاملين. هاد الشيء كيبين باللي الجفل بالحدود المفروضة يقدر يكون أكبر ميزة تنافسية عند الواحد، وهذا النمط كنشوفوه حتى في القصة ديال فيكتور سيريبرياكوف، ولكن في المجال الفكري.
عاود لينا على هاد فيكتور، شنو قع ليه؟ فيكتور كبر في واحد البيئة تعليمية قاصحة. الأساتذة ديالو كانوا ديما كيقولوا ليه باللي راه غبي وما صالحش للقراية. السيد تيق هاد التقييم واعتبره حقيقة مطلقة. يعني صدق الهضرة ديالهم. وخرج من المدرسة ملي كانت عنده 15 عام ومشى كيخدم غير في الحرف البسيطة. بقى مقتنع باللي راه ضعيف عقليا حتى وصل لعمر 32 عام. وشنو تبدل في ديك اللحظة؟ بالصدفة ملي دخل للجيش داروا ليه اختبار ديال الذكاء، والنتيجة كانت صدمة للجميع. نسبة الذكاء ديالو كانت 161، يعني السيد عبقري رسميا. واو، 161 راه نسبة خيالية. بمجرد ما تبدل التوقر ديالو على راسه وتبدلت الهوية ديالو من شخص غبي لعبقري، حياته تقلبت بالكامل. كيفاش تصرف من بعد؟ بدا كيتصرف كعبقري، كتب كتب، وفي النهاية ولا رئيس جمعية مينسا الدولية اللي كتضم غير أذكى أذكياء العالم. هادشي كيطرح واحد سؤال مهم الصراحة، شحال من قدرة مدفونة فينا غير حيت قررنا ننطقوا رأي خاطئ ديال شي حد آخر. بزاف ديال الناس حابسين ريوسهم بسبب كلمات سمعوها من صغرهم. ومن المذهل كيفاش الكلمات اللي كنردوها على ريوسنا كتصنع الواقع المادي ديالنا. وهنا خصنا نوقفوا عند واحد النقطة حساسة أثارتها المصادر واللي كتعلق بعلم الحركة، الكينيزيولوجيا. هاد العلم كيدرس التفاعل بين العضلات والأفكار. المصادر كتهضر على واحد التجربة كيبركوا فيها على ذرع ديال شي شخص باش يعبروا القوة ديالو، ومن بعد كيطلبوا منه يعاود جملة بحال لا أستطيع العزف على البيانو. وشنو كيوقع ملي كيعاودوها؟ ملي كيبركوا على ذراعه مرة أخرى، العضلات كيبان فيها واحد الضعف ملحوظ جدا. ولكن باش نكونوا واقعيين ونقديين شوية، باش ما يبانش هادشي بحال شي سحر، راه الكلمات بوحدها ما عندهاش قوة خفية باش ترخي العضلات. كيفاش يمكن لنا نفسروا هذا الضعف الجسدي الفعلي بآلية علمية مقنعة؟ التفسير كيرجع مرة أخرى لنظرية التوقع والتشابك العصبي العضلي. ملي الدماغ كينطق بكلمة ما أقدرش بحال يالله كيصدر حكم نهائي بالاستسلام. يعني الدماغ كيأمر الجسم باش يرتاح. تماماً. استجابة لهذا الحكم الجهاز العصبي المركزي كينقص من داكشي اللي كيتسمى بالدفع العصبي لغادل الألياف العضلية. الدماغ حرفياً كيصيفط إشارات كهربائية قليلة للعضلات حيث استنتج باللي المجهود الكبير ما بقاش ضروري. واو، هادشي مذهل. الكلمة السلبية بتخدم بحال شي زر ديال الإيقاف لا إرادي، وبتيح المقاومة د العضلة بصح. الجسم كيطيع الإطار المرجعي اللي رسموا ليه هي الدماغ، هادشي اللي كاين. إذن الجسد كيتفاعل مع الاعتقاد بحال يلا حقيقة بيولوجية، ولكن الإيمان القوي بوحده وخا مهم كيبقى غير وهم مريح، يلا ما تحولش الفعل مادي على أرض الواقع. متفق معك تماماً. الحلم بلا عمل كيبقى غير خيال. وهنا كنجيو للقسم الرابع والأخير، كيفاش ننتقلوا من التفكير للتنفيذ. المصادر كتقترح استراتيجية التقسيم باستعمال الخرائط الذهنية، ولكن علاش العقل كيحتاج هذه الأدوات بالضبط؟ السبب كاين في طريقة العمل ديال اللوزة الدماغية، الأميكدولا. هذه هي اللي مسؤولة على معالجة الخوف والتوتر. كيفاش كتدخل هذه اللوزة الدماغية في الأهداف ديالنا؟ ملي الواحد كيحط قدامه هدف ضخم بحال يكتب كتاب ولا يأسس شركة، اللوزة الدماغية كتحس بواحد الخطر اللي جاي من العبء المعرفي الكبير. والنتيجة؟ هي الشلل والتسويف، كنبقاو غير نأجلو. نيشان. استراتيجية تقسيم الخرائط الذهنية كتلعب على هذه الاستجابة الدفاعية. ملي كتحط الهدف الكبير في الوسط وكتفرع منه مهام يومية صغيرة بزاف، كنصيفطوا رسالة للدماغ باللي الأمور آمنة. يعني بلاست ما نقول خصني نكتب كتاب، الهدف ديالي اليوم هو نكتب غير فقرة واحدة. تماماً. وهاد المهام الصغيرة كتعطي دفعات ديال الدوبامين في الدماغ، وهاد الشيء كيعزز الاستمرارية. وهذا الشيء كيمهد الطريق لواحد القاعدة قوية بزاف في المصادر، سميتها قاعدة الخمسة. The Rule of Five. هذه من أحسن القواعد العملية. الفكرة عبقرية في البساطة ديالها. تخيل قدامك واحد الشجرة ديال البلوط ضخمة بزاف، وعندك فاس ماضي. يلا ضربتي ديك الشجرة غير 5 ديال الضربات متتالية كل نهار ومشيتي في حالك. في الأول ما غادي يبان لك حتى شي تغيير. بصح، ولكن مع قوانين الفيزياء وتراكم الجهد، الشجرة في الآخر غادي تطيح مهما كان الحجم ديالها. وهذا الشيء اللي طبقه جاك كانفيلد حرفياً على الكتاب ديالو. كيفاش دار ليها؟ كان كيلتزم كل نهار يدير 5 ديال الحوايج محدة باش يروج الكتاب، يصيفط 5 ديال نسخ الإذاعات، ولا يعيط ل5 ديال الصحفيين، وهكاك حتى وصل لذاك المبيعات الخيالية. وكاين حتى المثال ديال اللاعب كرة السلة بيل برادلي
اللي كان ما كيخلش من التيران حتى كيماركي 5 ديال الأهداف من 5 ديال البلايص مختلفة. قاعدة الخمسة هي التطبيق العملي ديال التأثير التراكمي، بحال الفلوس اللي كتراكم في البنكة مع الوقت. الأفعال الصغيرة المستمرة كتصنع إنجاز كبير. ولكن هاد الطريق ديال ضرب الشجرة راه ماشي مفروش بالورد، طريق عامر بالرفض والفشل. وهنا المصادر كتشير لأهمية إعادة تأطير الرفض. ناخدو المثال ديال كولونيل ساندرز مول مطاعم كنتاكي. شحال من مرة ترفضات الوصفة ديالو؟ ترفضات أكثر من 300 مرة قبل ما يلقى شي مطعم اللي قبلها. الرفض في هذا النظام ماشي ضوء أحمر باش توقف، هو غير خطوة إحصائية كتقربك من القبول. وهاد الاستمرارية رغم الرفض كنشوفوها بوضوح في القصة ديال لاعب الجمباز راج بهافصار. السيد كرس حياته كاملة للألعاب الأولمبية. القصة ديال راج كتلخص هاد الشي كامل. في 2004 قدم أداء واعر في التصفيات، ولكن ملي علنوا على الفريق الرسمي حطوه في خانة الاحتياطي. صدمة قاصحة الصراحة. ولكن رجع يتريني 4 سنين أخرى استعدادا لدورة 2008. داكشي اللي كاين، وجات التصفيات، والمفاجأة الخايبة هي أنهم حطوه احتياطي للمرة الثانية. أن الحلم ديالك يتهرس 2 مرات في اللحظات الأخيرة راه شي حاجة كتدمر نفسياً. كيفاش قدر يكمل من بعد هذا الإحباط كامل؟ المصادر كتقول باللي راج قرر يبدل الاستجابة ديالو، تخلى على دور الضحية وما بقاش كيلوم لجان التحكيم، وبقى كيتريني بقوة بحال يلا هو الأساسي. والنتيجة؟ قبل ما يبداو الألعاب في بكين، واحد من الأساسيين طرب، وعيطوا لراجي ديك الساعة، وحيت كان واجد بدنياً ونفسياً ساهم بشكل كبير في الفوز ديال فريقه بالميدالية البرونزية. واو، قصة كتجمع الخيوط كاملين. تجاوز الإحباط والاستمرارية هما اللي كيطيحوا الشجرة في الآخر. تماماً. وهذا الشيء كيخلينا نلخصوا هاد التحليل المعمق اللي درنا اليوم. نيشان. الرحلة كتبدا بمعادلة E زائد R كيساوي O. كنتحملوا مسؤولية الاستجابة وكنحبسوا الشكوى. ثانياً كنفعلوا الGPS الداخلي وكنحدوا رؤية واضحة. وثالثاً كنضمروا القيود الوهمية بالإيمان بالقدرة ديالنا. ورابعاً كنحولوا هاد الشيء لعمل متراكم بقاعدة الخمسة ومواجهة الرفض بمرونة. هذا هو الترتيب ديال الأرقام السرية باش نفتحوا قفل النجاح. وقبل ما نختموا، كاين واحد الفكرة قوية في الكتاب كتطرح ديما في مجال تطوير الذات وكتستحق تفكير عميق. شنو هي هذه الفكرة؟ المصادر كتذكر المقولة اللي كتقول باللي الإنسان هو المتوسط ديال الأشخاص الخمسة اللي كيقضي معاهم أغلب وقته. هادشي كيعني باللي البيئة اللي دايرة بينا كتشكل الهوية ديالنا. هاد الفكرة كتخلينا نطرحوا واحد التساؤل أعمق نختموا به هذا النقاش. إلا كنا بصح كنوليو بحال البيئة اللي دايرة بينا، شنو غادي يوقع إلا الواحد ما بقاش كيكتفي غير باختيار صحابه؟ كيفاش يعني؟ إلا قرر يختار حتى الأفكار والكتب وهاد الجلسات ديال التحليل المعمق اللي كيدخلوا لعقله كل نهار بصرامة كبيرة، واش البيئة الفكرية اللي كيصنعها الإنسان لراسو قادرة تغير مسار حياته بالكامل حتى إلا كانوا الناس اللي دايرين به في العالم الواقعي سلبيين؟ سؤال عميق الصراحة، وكيخلي الواحد يعاود حساباته. هادشي كيستحق التأمل طويلا من بعد ما تسالي هاد الجلسة ديالنا. شكرا بزاف على هاد التحليل.